السلام عليكم في فيديو جديد. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعطيكم المنهجيه ولا الاستراتيجيه اللي كيطيح بها l'examen régional. Donc les items d'un examen régional selon le cadre de référence. اول مرحله هي الكونتكستواليزاسيون، وفيها connaître le contexte de la production de l'œuvre كتكون على شكل جدول كيسقسيك فيها على l'auteur, le titre, le genre, les dates. تما les dates, que ce soit la date de la production ou la date de publication. بعض les romans je pense حتى La Bataille d'Antigone ربما حتى le dernier jour كاين فرق زمني بين الكتابة والنشر. اذا هذيك الفيش دو ليكتور ديال شاك اوفر اللي عملتو خصكم تكونوا ضابطينهم، لوطور ديالها بالتيتر ديالو بلو جونغ بلي دات ديالهم بلي زوتر اوفر دو لوطور، هادشي كامل. علاش؟ حيت مهم كيتحجب بونس عليه نقطه ولا جوج نقاط مهم جدا. هذه المرحله الاولى هي كتكون على شكل جدول. المرحله الثانيه لا سيتياسيون دو باساج، savoir situer le texte dans son œuvre, connaître les personnages, leur rôle, les événements principaux de l'œuvre, les lieux, les moments clés, la structure. Donc, situation ديال الباساج شحال هادي كانت كطيح على شكل سؤال واحد كيقول لك اكتب السيتياسيون دو باساج، لكن ربما قبل من 2016 لكن بعد 2016 ولات كطيح على شكل 2-3 كيستيون كيطلبهم منك. دونك خصك تكون عارف فيهم لي بيرسوناج، الادوار ديالهم، الاحداث الرئيسيه، الاماكن ايضا، ولي مومون كلي. كيفاش لي مومون كلي؟ هذيك الاحداث المفتاح، مثلا في لا بواط ميرفاي الاختفاء ديال زينب، مثلا الوفاة ديال سي عثمان اكسيتيرا. هادوك دي مومون كلي كيخليوك انك تكون عارف القصه مزيان وشنو كيدور فيها. يجيو المرحله الثانيه لاناليز دو تكست، التحليل ديال النص، كيكون فيها 3 4 5 6 7 ديال الاسئله au niveau de sa thématique. الموضوع ديالو كيكون هذيك الاسئله كيدور على الموضوع ديالو، على لي زيدي برينسيبال، على الافكار الاساسيه ديالو. وكيكون بعض الاسئله الا لم نقل جلها كتكون مطلوبه منك لا جوستيفيكاسيون، التعليل. و si la justification est demandée, il se fait à partir du texte proposé. إلا طلب منك قال لك justifier votre réponse، قال لك justifier votre réponse، غتكتب انك غتمشي للنص وغتبدا. نهضروا على هاد لي جوستيفيكاسيون حيت مهمه جدا. تعليل لا جوستيفيكاسيون peut être soit tirée directement du texte، تقدر تكون يعني غتجيب جمله وغتنزلها ديريكتومون، او لا سوا reformulée غادي تعاود تصيغها، سوا expliquer ولا غادي تشرحها. il peut être un mot، تقدر تكون عبارة غير عن كلمة واحدة، une expression عبارة، ou toute une phrase، أو لا تقدر تكون جملة. au niveau linguistique il peut être s'agir l'identification de repérage ou d'un exercice de langue lié au texte. يعني العلوم ديال اللغة يكونوا غالبا الأسئلة ديالو مرتبطة بالتكست، كسوا مثلا الدروس ديال الديسكور ديريكت انديريكت، الدرس ديال الفيغور دو ستيل غالبا كيكون مرتبطين بالنص اللي قريتوه. لا جوستيفيكاسيون دان في دو لونغ، الى طلب منك التعليل ديال على شي سؤال لغوي، il consiste à l'expliquer، هي غتشرحو، ou à reconnaître l'effet de relation avec le sens du passage. ولا غادي يكون عنده علاقه ديك التعليل ديال السؤال اللغوي يكون عنده علاقه مع
الموضوع ديال التكست اللي حنا صدد ان نقراوه كنقراوه اللي تحط لك في الامتحان بطبيعه الحال. دونك هذا هي لاناليز كيكون فيها 5 ديال الاسئله تقريبا. الاسئله الاخيره كيكونوا عباره عن 2 ديال الاسئله كيتسموا لي كيسيون دو رياكسيون. هاد الاسئله اللي كتعبر فيها على الراي ديالك مستعملا بعض العبارات. نشوفوا. Ces deux questions visent à évaluer la capacité de l'élève à exprimer sa réaction face au passage lu ou face à l'un des thèmes de l'œuvre. هاد لي كيسيون هادو يهدفون الى تحسين القدرات ديال الرياكسيون، انه التلميذ يعبر على الراي ديالو امام يا النص اللي قريتيه اولا شي موضوع تذكر في النص اللي قريتيه. Il peut même s'agir d'une réflexion plus large à partir d'un thème évoqué dans le texte. هي هذيك شي موضوع تذكر في التكست ديالك يقدر يسولك عليه. On peut commencer sa réponse par donc هادو هما les expressions اللي غتبدا بهم الأجوبة ديالك ولا الرياكسيون ديالك. De mon point de vue, je pense que de mon point de vue, je pense que pour moi, je ne vois pas que personnellement, je trouve que à mon avis, je crois que donc هادو هما الأسئلة اللي هادو هما عفوا les expressions اللي غتستعملهم باش تجاوب على لي كيسيون دو رياكسيون. دونك هادشي هذا كامل عليه 10 ديال النقاط. داكوغ، هادشي كامل عليه 10 ديال النقاط. كيبقاو 10 ديال النقاط اخرين وهما ديال البرودكسيون اكريت باش تعرفوا الاهميه والدار لامبورطونس ديال البرودكسيون اكريت. دونك حاولوا انكم تخدموا مزيان على البرودكسيون اكريت، وان شاء الله في الحصه القادمه نقدر نعمل لكم الطريقه ديال الاجابه على برودكسيون اكريت. خليكم بخير، السلام عليكم، نشوفكم في فيديو قادمه.